أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم. نحييكم ونقدم لحضراتكم شاعرنا لهذا اليوم، وهو الشاعر بديوي الوجداني. يرجع نسب شاعرنا إلى بني سعد، وهو بطن من بطون عتيبة، ووجدان من فروع اللصة من أثبتة من بني سعد من عتيبة. لقب بديوي بشاعر الحجاز، تخضع لشعره البلابل وتنصت لغزله مسامع الإنسان، وهو شاعر فذ. آخر زمان وكل من عاش خبر، وبغيت أقول الميت أرجى من الحي. ورد حباله في زمانه صدر، إن كان هو ضميان ولا روي ري، ما عاش في هذا الزمان لم غير. وأحوالها اللي ما عرفنا لها زي، دنيا عجوز وغيها ما تغير. تضحك مع الجاهل وتعجب هلا الغي، جار الزمان وحدنا به كشر. واسعار طارت والمخاليق في لي، وقام الإمام وسل سيفه كبر، واهتز من صنعاء إلى باب بومبي. والشمس دارت وجهها واكتوى الحر، ما عاد يمنع من لظى حرها الفي. والنار شبت والحطب ساع جمر، واللي يدوس النار يصبر على الكي. والنيل فاض وظنتي يخرب البر، وأهل البيوت الطارفة ما لها ني. والطير الأخضر صاحب الطير الأصفر، وطيور ما تعرف لها وجه وكفي. عنوانها يخبرك عن كل مضمر، شبت وشابت وابدلت عود بصبي. والنمر جنب والحصين تنمر، يحسب اسباع الغاب من جملة الصي. واقيس أن الحب ما يشبع الذر، وعلوم باتت ما بقى دونها شيء. وراع النصيحة ضاع نصحه وعذر، قال اسمعوا لكن ما يسمع الحي. واللي حكم في سابق الحال عبر، تعبير يعقوب بن اسحاق يا بني. وريح العوالي قابلت ريح صرصر، وحذف الجنادب بينهم شوف عيني. والنمل جاله ريش والنسر عمر، وليستمد الحبل لابد من طي. والظلم ظلمه واندخل دار دمر، ودنياك ما دامت الحاتم ابن طي. منها السلامة راس مالي ومتجر، واقول كني لازم الشمس بيدي. وإن كان الأفعى نابها ما تكسر، عضت وصار السم لا تسمع الدي. وإن كان عظم الداعية ما تجبر، واليظلمت ما عاد يبقى لها ضي. واختم كلامي بالنبي المنور، صلى عليه الله ما ساروا والحي. والآل والأصحاب ما الصبح نور، وعد نبت عقب الأمطار مرجي.